نقاط مهمة لإعادة تركيب المضخة ذات الضغط العالي VE بالمحرك. Important point about installing VE pump. تركيب المضخة VE داخل المحرك. تركيب صواميل تثبيت المضخة VE. تركيب مواسير الضغط العالي الهاي بريشر بايب. تركيب ترس المضخة الدوارة VE. تركيب سوسة جهاز شد سير التوقيت بنهاية جهاز الشد كما هو موضح بالشكل. اضغط على جهاز شد سير التوقيت لأقصى مشوار مع رباط صامولة جهاز الشد. تأكد ان علامة ترس عمود الكامات، هذه العلامة عمود الكامات، وعلامة ترس عمود المرفق كرانك شافت مع العلامات الموجودة على غطاء توقيت المحرك. هذه العلامات الموجودة على غطاء توقيت المحرك كما هو مبين بالشكل. ضع سير التوقيت تايمنج بيلت حول عمود المرفق كرانك شافت مع التأكد من العلامات الموضحة بالشكل. لف ترس عمود مضخة الضغط العالي VE حتى تستقيم علامة السير مع علامة ترس المضخة VE. والتأكد كذلك ان علامة ترس المضخة مع العلامة الموجودة من غطاء توقيت المحرك. اتمام تركيب سير توقيت المحرك مع التأكد من علامات السير مع ترس عمود الكامات. ارخي جهاز شد سير التوقيت بفك صامولة الجهاز قليلا. لف عمود المرفق كرانك شافت في اتجاه دوران المحرك للتأكد من علامات توقيت المحرك كما هو موضح بالشكل. التأكد من علامات توقيت المحرك. إعادة رباط جهاز شد سير التوقيت مرة ثانية. إعادة تركيب غطاء سير توقيت المحرك التايمنج بيلت. ثم تركيب طارة عمود المرفق كرانك شافت بولي. ثم تركيب طارة مضخة المياه الحلوة الكولينج ووتر بامب بولي. ثم تركيب مروحة الهواء الكولينج فان. ثم تركيب سير نقل الحركة. هذا السير نقل الحركة من عمود المرفق كرانك شافت إلى مضخة المياه الحلوة الفريش ووتر بامب والشاحن الكهربائي الالترنيتور.